لك إيه ليش؟ تجرح شخص حبك. وسع مراجل، وسع زلام. لك الله عدمني اياك انت وياه سوا، ليش طالعين ما تروح تلبسوا؟ انت بتضل تقول علينا انه احنا جيل خروق وما بعرف شو، ما لكم طعمه ولا مازي. شوف شلون انت معلم متغطى بحرام ومشغل الصوبيا وعم ترجف من البرد، انا وحمودي ولا حاسين. ايوه عم تتحدى يعني، عم تضرب مراجل بالبرد. ايه هيك فيك تقول هيك شيء معلم. إيه هلا بنشوف. ابيج على الله افتح الباب، ثلجوا عظامي. دخل الله عظامي عظامي ثلجوا. اللي بيسمعك بقول انه انا مالي بردان بنوب، بس بدي افوت لجوا لانه كثير مشتاق لهم لاهلي يعني. امي قولي لها يفتح الباب. لك قولي علي ثلجت الاولاد برا. لك قوم يا رجال والله بتحط حالك بعقلهم، قوم فوتهم، ثلجت الاولاد برا. بتفتحي لهم الباب تقعدي معهم برا. لا لك انا مالي علاقة. لا كثير صاحبة موقف، ها الله يجزيك الخير. شوف هالاولاد شو صار فيهم. ربيع، حمودي، الله اكبر تجمد الاولاد. هات ناخذهم لجوا. لك قولي على قلبي عليكم، شوف شلون صايرين، ايديهم زرق وشهم اصفر. هات لقوي لهم الصوبيا وسوي لهم شوربة بعدس. انا صحيت، انا صحيت. حمودي صحيت انت؟ حمودي شوربة بعدس. ايه شو؟ انا صحيت. صحيت ها؟ يا محمد شو يا بسم الله حولكم. لك يا رجال الله يجبرك، قوم ركب لي شريط الغسيل برا، خلينا نحط الغسيل اسمه طالع الشمس. لا صحيح طالع الشمس، بس هوا هوا تلج، هوا هوا سقعة، اقسم بالله بحياتي ما مر علي هيك برد. يلا قايم ركب لك اياه. وينك؟ هاتي هاتي مسمار ثاني هاتي. ايه يلا رح جيب لك. طلعوا الاثنين لبرا. سلم لي على وضحى. وين راحوا هدول؟ عن ابو شرطان الغسيل هدول ناموا يمكن. ثلجت. لك ربيع، لك يا زلمة خلي المفتاح معكم، بتعرفونا يعني انه نايمين تسكروا الباب. احنا سكرنا الباب يا كذاب، بدي اقص ايدي من هون اذا مالك انت اللي مسكره، لانه هذا الباب ما بيتسكر لحاله، بدي الا عن كلم حب النبي. انزل لعندي انزل، ماني نازل ماني نازل، لعمو لك انزل لعندي، انزل مشان تقتلني يعني، ماني نازل، خلص ما رح احكيك شيء، انزل لعندي تعال، رغم هيك ماني نازل، اذا بتطبق السما على الارض ماني نازل. لك يلا عم جيبوا لي الكرسي، وين الكرسي؟ لك وين راح الكرسي؟ وين اختفى؟ امسك امسك هي كرسي، هي كرسي، اطلع شوف اطلع. هات هات حط هون حط. يه وينه هاد؟ لك وين بده يكون راح اختفى؟ شو معرفني وين راح اختفى؟ ولك كلب. خرب بيتك مثل الارض. افتح الباب ولك. ماني فاتح ماني فاتح. يا رجال الله يجبرك، قوم ركب لي شريط هالغسيل برا، خلينا.